Bonjour mes chers élèves, aujourd'hui on va voir ensemble le compte rendu pour le baccalauréat. Le compte rendu هو في الحقيقة هو سهل جدا على عكس ما يعتقد الآخرون يصعبوا الأمر ويقولوا بلي لو كونت روندو هو معقد نوعا ما لكن خطأ. هو لو كونت روندو هو سهل جدا ويمكنك الحصول على النقطة كاملة 6/6 بسهولة. هذا بناء على طلب العديد من الطلبة. قمت بتحضير le compte rendu exceptionnellement pour la compréhension de tout le monde. ودرت لكم طريقة سهلة ومبسطة لإنشاء compte rendu. هو يوم الاختبار في شهادة البكالوريا. عندما يقدم لكم النص عليكم أولا بقراءة النص جيدا. Lisez d'abord le texte attentivement. Et ensuite, divisez le texte. Partagez les paragraphes de texte. Paragraphe 1, 2, 3. C'est ça. Comme ça, بعد تقدروا تحددوا الأفكار الأساسية لهذا النص. ولو كونت روندو كيفية كتابة كونت روندو هو كالتالي. هناك خطوات عليكم الالتزام بها فقط. عليكم بحفظها وسردها يوم الاختبار في شهادة البكالوريا. عند اجتياز شهادة البكالوريا ما عليكم إلا كتابتها وتتبعها كما هي. أولا l'introduction. تبدأون أولا l'introduction. Introduction, développement et conclusion. Conclusion سوف نعرف فيما بعد في حالة ما يكون النص critique. Compte rendu critique. Alors, لكتابة compte rendu عليكم تتبع هذه الخطوات. Introduction اللي فيها أولا le texte s'intitule ou bien le texte intitulé اللي تكتبوا فيه كتابة عنوان النص. ثانيا est un texte نوع النص. نوع النص est un texte argumentatif ou bien historique, texte narratif, exhortatif, etc. Troisièmement, il a été extrait de هو مقتبس من مصدر النص. هو مقتبس من جريدة أو مجلة أو موقع الإنترنت أو أيضا من كتاب ماجازين اللي هي مجلة جريدة جورنال ليفر أوفر. هذا هو المصدر. رابعا écrit par اسم الكاتب. خامسا dans le but d'informer de témoigner عندما يكون النص historique. de conseiller عندما يكون النص exhortatif إيعازي. وتكتبون أيضا dans le but de convaincre عندما يكون نوع النص argumentatif. سادسا علي بتعديل الكاميرا حتى تتمكنون من الرؤية. سادسا le sujet abordé dans ce texte est الموضوع. الموضوع هو موضوع النص. Le sujet abordé dans ce texte est par exemple le voyage, par exemple le travail saisonnier. C'est ça الموضوع. أتمنى هذا بخصوص المقدمة. أتمنى إلى حد الآن أنتم تكونوا قد فهمتم ماذا يتطلب في كتابة الانترودكسيون في لو كونت روندو. الآن ننتقل إلى لو ديفلوبمون، إلى صلب الموضوع. C'est fait? On y va? On y va. On passe maintenant au développement. إلى العرض أو صلب الموضوع. أول شيء dans le texte l'auteur informe sur الفكرة العامة. تذكرون هنا الفكرة العامة. l'auteur informe sur. تتبعون هذه
الخطوات فقط فقط. ثم تكتبون il commence par الفكرة الأولى. هذا بعد قراءة النص بطبيعة الحال جيدا حتى تتمكنون من الفهم وبالتالي الإجابة واستخراج pour extraire les idées secondaires. C'est ça. Il commence par idée number one. La première idée. Après, argument de plus, il dit ça ou ça ou ça. Ensuite, la nécessité, par exemple, je ne sais pas de quoi, de tel sujet, finalement. هنا تتوقفون عند هذه الأفكار فقط إذا كان النص objectif. إذا كان le compte rendu objectif. عليكم التوقف هنا فقط. الإجابة إلى حد هنا فقط. وأتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هذا طريقة إنشاء compte rendu. إنها سهلة جدا وعليكم أن تركزوا فقط. ليست بالصعب الممتنع، وإنما هي عبارة عن خطوات بعد قراءة النص، استخراج الفكرة العامة، استخراج الأفكار الأساسية، قراءة النص جيدا بعد قراءة النص بطبيعة الحال، ثم اتباع هذه الخطوات فقط. أنصحك بحفظ هذه الخطوات كما هي. Il faut suivre toutes ces étapes. On passe maintenant à la conclusion. ننتقل الآن إلى النقطة الأخيرة هي la conclusion. إذا كان بطبيعة الحال كما قلت لكم le compte rendu نوعه critique، عليكم بإبداء رأيكم وسبب ذلك. Je pense que تكتبون فقط je pense que والفكرة المقترحة في النص. Je me pose à إذا كنت تناقض عندك فكرة مناقضة لما هو وارد في النص. بهذه البساطة فقط يمكنك الحصول على نقطة 6/6. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس، ولا تنسى الاشتراك في القناة حتى يصلك كل جديد. J'espère que cette vidéo vous sera d'une grande aide. Si c'est le cas, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne. Laissez un petit like, pourquoi pas un commentaire en partage. Prenez soin de vous et on se retrouve bientôt pour d'autres cours et révisions. Au revoir.